ليمون وتخدمها بال chignole. ها ال chignole ها هي، هذا راس ديال الليمون. هذا عندنا واحد هو حيدناه مسبقا بحالو بحال هذا. كتنصلو من هاد ال cache ديالو، من هاد ال pignon كيكون هنا، وكتنصلو بحال هكايا، وكتجيب الكروه تاع الليمون كديرها بحال هاد الشكل. كتجيب disque هذا دير هنا، كتركب اسيدي، ديرها في الشكل الطريقة الصحيحه. كتعاود تجيب هذا تدخلو في ال mandrin هذا ال chignole، كتسد عليه مزيان باش ميبقاش يتحرك. ها هذا تا هو كتعاود تزيرو مزيان. اذا هنا ها هي ولات، اللي عنده ال chignole يردها ليمون. قطعوا هذا شي حاجة بالنسبة لهاد الخشبة هذه.